السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم غادي تكون هي تصحيح الامتحان الوطني الموحد البكالوريا دورة الاستدراكيات 2019 امتحان ديال لا كونطابيليتي بور دونك لا بروش سيونس ايكونوميك. غادي يكون امتحان غادي نخدمو بورقه وستيلو، دونك ديفيرون. هاد لا فيديو تكون ديفيرونت على لي زوتر فيديو اللي كنخدمو بباوربوينت، دونك هكذا جاتني غادي تكون اسهل في الشرح وغادي نقدروا نخدمو بالزربه. Donc, غادي نخدمو le dossier, le premier dossier qui concerne les travaux de fin d'exercice, et on va travailler spécialement les amortissements. هما الأولى. Donc غادي نقسمو الامتحان des parties. Donc la première partie غادي تكون consacrée les amortissements. On a l'entreprise Mapasta Sarl spécialisée dans la production des pâtes alimentaires, met à votre disposition les informations et documents ci-dessous afin d'effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2018. عندنا في الأولى عطاونا la balance avant inventaire au 31/12/2018. Donc automatiquement parce que je fous avant inventaire, donc avec les éléments اللي غادي يكونوا في ديك la balance محسوبين حد 2017. يعني l'amortissement اللي كنشوفوه تما هذاك l'amortissement ديال 2017. عندنا extrait des plans d'amortissement. on a fait le matériel de transport et le matériel informatique. on a fait des informations, donc la valeur d'entrée, la date d'entrée. هنايا عندنا la date d'entrée خصنا نشوف 1/7/2013. دونك كنفكر انه راه عندي البروغاتا غنرد بالي مع لي موا. عندي اوسي بور لو ماتيريال انفورماتيك لا دات دونطري ديالو حتى هي ماشي من الاول العام، دونك من لو موا 8 عاوتاني خصني نرد البال مع البروغاتا. عطاوني لو مود دامورتيسمون ديالهم بلوتو لو تو. هنايا عطاوني 50، دونك انا نحسب لو تو، وهنايا عطاوني لو تو دونك هي 50 20% هي 50 هي 20%، دونك عندهم لو ميم تو. غير لو مود دامورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور راه ديغريسيف coefficient 2, ça veut dire que le taux rendement juge. Ou pour le matériel informatique, c'est le mode constant. On dit une session matériel informatique تبالي le 25/12/2018. هادوما les éléments donc اللي غادي نحتاجو في l'exercice هما كاملين قبلتكم. الا ما كانش عندكم donc le PDF الامتحان PDF راه كاين، il est disponible sur internet. Vous pouvez le télécharger. Sinon تعملوا بوز لا فيديو، تحاولوا تاخذوا لي زيليمون اللي غادي تقدروا تحتاجوهم وعاد نكملوا. دونك ندوزو نشوفوا travail à faire. Donc عندنا travail à faire pour chacune des affirmations. Cochez la bonne réponse. C'est l'annexe numéro 1 وعليه نص نقطه. دونك غادي نمشيو للورقه ديال لي زانيكس وغادي نجيبو l'annexe 1. Donc l'annexe 1 qui dit les frais préliminaires peuvent faire l'objet de cession. Vrai ou faux? Donc les frais préliminaires هما les frais de constitution, هما les frais engagés par l'entreprise في début d'activité ديالها. كتكون كتخلصهم عندها دي frais خلصاتهم. واش نقدروا نبيعوهم؟ بيان سور كو نو، ما كيتباعوش لانهم اصلا ماشي شي حاجه ماتيريال زعما راه شريتيها سون ايموبيليزاسيون غادي تعاود تبيع فيها. هذوك دي فري خلصتيهم، دونك ما كيتباعوش، دونك ils peuvent pas faire l'objet de cession. غادي لنا غادي نكوشي faux. Deuxième affirmation, les frais préliminaires sont amortis proportionnellement au nombre de mois. Faux. ما كنحسبوش عليهم البروغاتا، دونك ما عندنا غير غادي يكونوا تشراو في تخلصوا في الوسط العام ولا في الاخر العام. المهم كيتحسبوهم في ديك العام كامل، دونك ما كنحسبوش ليهم البروغاتا دي موا. هادشي كامل راه كاين في لو كور ديال لي زامورتيسمون. il est disponible aussi sur la chaîne. Donc les frais préliminaires peuvent faire l'objet d'une provision. Également faux. Les amortissements. Les frais préliminaires peuvent être amortis selon le procédé dégressif. Également faux. Donc les affirmations ils sont fausses. نعاودوها. les frais préliminaires ما كيتحسبوش شي بروغاتا دي موا، كنحسبوهم بالعام، ما نقدروش نبيعوهم، كنعملوا لهم لامورتيسمون ماشي بروفيزيون، وكنخدموا دائما بالكونستان. هذه هي قاعده. دونك هنايا هاد لا كيسيون سيتي جوست بحال ان رابيل يعني دو كور، يعني كيسيون زعما سهله في المتناول.
دونك وكنظن ان خص كل واحد فيكم يكون جاب فيها 0.5 ديالو. دونك هاي واحد نص نقطه ربحناها عندنا. نكملو. Deuxième travail à faire, compléter l'extrait du plan d'amortissement du matériel de transport annexe 2. Joint l'annexe 2. Maintenant, l'extrait du plan d'amortissement du matériel de transport. Et on a la base de calcul. Il y a normalement 20 fin d'exercice de l'année 2016. On a le taux dégressif. On a le taux constant. On voit le retenu. L'annuité, il y a la dotation. Le cumul d'amortissement. Le VNA fin de période. Donc, on va commencer à la barakatillah. Le matériel, il faut que je نرجعوا نشوفوا les informations على le matériel. Donc عندي le matériel de transport, la valeur d'entrée ديالو هي 300 000 dirhams. تشرا في le 1er 9 2013. Donc في 2013 شحال دوز عندي 4 mois. عندي شهر 9 10 11 و 12. Donc 4 شهور 4 mois. دوز عندي 4 mois. دوز عندي العام ديال 2014 كامل 2015 2016 2017 2016 حنا حد 2016. دونك عندي دوزت 3 سنين و4 شهور. دونك شحال باقي لي عام و8 شهور باش نكمل 5 سنين. عندي 3 سنين و4 شهور حد 2016. دونك عندي 3 سنين و4 شهور. باقي لي العام 2017 كامل باش نكمل 4 سنين و4 شهور. وفي 2018 غادي ندي منها 8 شهور باش ديك 4 شهور 2013 مع 8 شهور ديال 2018 غادي يكملوا لي عام. وغتبقى لي 2014 15 16 و17 مكمولين 4 سنين. دونك غادي نجي نحسب الكونستون. كيفاش كنحسبو؟ كنعمل 100 على لو نومبر داني شحال باقي لي. سواء كنحسب بلي موا سواء كنحسب بالبلان. دونك كنحسبو بلي موا حيت عندنا لي موا. دونك غادي نعمل 1290 تقسيم شحال باقي لي. قلت عام يعني 12 زائد 8 شهور. دونك 1190 كنقسم على شحال باقي لي غيدوز عندي الماتيريال. غيدوز باقي عندي عام و8 شهور. دونك 12 plus 8 est égal à 60. Donc le taux constant il est de 60%. الغتوني دونك كناخذوا الكبير فيهم. دونك عندي واحد 40% واحد 60%. غناخذ 60% بيان سور. لانويتي كناخذ لا باز دو كالكول غنضربها 60%. دونك لا باز دو كالكول هي 56,160 فوا 0.6. هنا عندي العام كامل ما عنديش مشكل ما عنديش الشهور ولا شي حاجه. دونك 33,696. Pour le cumul d'amortissement, normalement il a كانت عندي la balance فيها حتى matériel de transport كنت غنهزو من la balance. غنهزو بحال هذا amortissement du matériel. ولكن هو ما عنديش amortissement du matériel de transport. عندي غير matériel informatique ما تواليش. C'est pas grave غادي نحسبو. غنحسبو. عندي قاعده كتقول VNA كتساوي لي كتمنى انكم كتكونوا كتشوفوا مزيان la valeur d'origine moins le cumul d'amortissement. دونك الVNA عندي VNA الا جينا نشوفوا التمرين هكذا خلي واحد هنا. دونك VNA عندي هي 56,160 وعندي la valeur d'origine هي 300,000 وعندي cumul d'amortissement هو اللي ما كنعرفوش. دونك عندي 56,160 ناقص 300,000 كتساوي ناقص cumul d'amortissement.
ناقص 243,840 تساوي ناقص كومي دامورتيسمون. غادي نزول الناقص والناقص، غتبقى لي كومي دامورتيسمون كيساوي 243,840 هو الكومي دامورتيسمون. دونك هذا كومي دامورتيسمون ديال 2016، حيت هاد الفين اللي عندي هنايا ديال في ان ا ديال لا فان في ان ا فان ديكزارسيس ديال 2016. يعني هاد الكوميل هذا سي بور لاني 2016. باش نحسب الكوميل ديال هاد العام خصني نزيد عليه لا دوتاسيون ديال 2018. دونك زائد شحال خرج لي لا دوتاسيون هي خرجتها هنايا هي لانويتي دونك 33,000. دونك زائد 33,696 كيعطيني كومي دامورتيسمون ديال 2017 هو دونك قلنا هذا اللي خرج لي زائد هذا غادي يعطيني 277,536. كنتمنى ان يكون واضح. دونك غنرجع للانكس ديالي، غنعمر هنايا امورتيسمون كومولي 277,536 فين افان. دونك هي لا باز دو كالكول ناقص لانويتي تجينا هي دونك 56,160 ناقص هتجينا هي 222,264. دونك بويسك هنايا قلبنا لو مود كونستون كبقينا كنخدمو غير بلو تو كونستون. دونك كنشبرو هاد لا باز دو كالكول كنهبطوها هنايا بحال كنرجعو كنخدمو طابلو بمود كونستون. دونك هنايا الديغريسيف بقى هو بقى هنايا 60% ولا نويتي غتكون كتحسب هي لا باز دو كالكول فوا لو طو 60% فوا البروغاتا ديال لي موا فوا 8 موا اللي كتبقى لي. دونك غادي نعمل 56,160 فوا 0.6 فوا 8/12 غتعطيني هي 22,464. غنزيد على الكيمول ديال العام اللي فات نزيد عليها 277,536 غتعطيني بيان سور 300,000 اللي هي لا فالور دوريجين. وهنايا غادي تكون عندي غترجع عندي دونك 300,000 غنرجع نحسب في زيرو ناقص كومول دامورتيسمون هنايا غتخرج فين افون بيان سور زيرو. سي بون. دونك ندوزو من السؤال اللي موراه. Calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2018. Donc la dotation ديال matériel de transport راه حسبناها لان هي اللي عملناها في الطابلو، هي اللي خرجتنا 22,464. دابا عندنا غنحسبوا ديال لو ماتيريال انفورماتيك. دونك غادي نجي نحسب قلنا لا دوتاسيون 2018 ديال الماتيريال دو ترونسبور ديال الماتيريال انفورماتيك. دونك ماتيريال انفورماتيك ندور شويه. دونك ماتيريال انفورماتيك لا فالور دوريجين ديالو غنخدم لا بالانس افون انفونتير ها هي 75,000
غنضربها في لو طو اللي تاوني هو 20%. غادي نشوف شحال خصني ديال لي موا. دونك هي ديجا دوزت لي شريتها في 8 2013. دونك دوزت عندي 5 شهور. شهر 8 و9 و10 و11 و12 5 شهور. دونك دوزت عندي 5 شهور في 2013 و2014 و15 و16 و17. دونك 4 ans et 5 mois. 4 ans et 5 mois. دونك شنو غادي نعمل 5 سنين شحال فيها ديال لي موا؟ فيها 12. فيها 5 في 12 فيها 60. غنقص منها 4 سنين في 12 ناقص 5 شهور تاهي كتبقى لي 7 شهور. دونك في 2018 باقي لي 7 شهور. دوزت 4 سنين و5 شهور باقي لي 7 شهور باش نكمل 5 سنين. دونك غنضربها في 7 على 12. حنا شفنا كيفاش حسبنا. لا واحد العام كيتقسم دات 5 شهور في 2013 و7 شهور في 2018 باش 5 زائد 7 تعطينا 12. دونك لا دوتاسيون كتخرج لنا 8750. سي بون. هادشي اللي كاين. قالك دابا دوز لي زيكريتور. انا كتبتهم غنوريهم لكم. دونك عندنا لي زيكريتور ديال لي دوتاسيون. غندوزو DEA du matériel de transport, DEA du mobilier matériel de bureau et aménagement divers. هادي لا دوتاسيون حسبناها هي عندنا في الطابلو. هادي اللي عاد حسبناها دابا. و الكونتر بارتي ديالهم غادي يدوز في لو كونت امورتيسمون du matériel de transport و amortissement du mobilier matériel de bureau et aménagement divers. لي نيميرو دو كونت كل واحد و لو مونطون ديالو. بالنسبه لليكريتور دو سورتي دونك الماتيريال انفورماتيك اللي توتالمون امورتي دوز لي في مور 7 شهور. يعني 7 شهور دوزها عندي وصافي. ويعني في الاخر شهر 7 اون بو دير غادي يكون توتالمون امورتي. الوغ كو هو تباع حتى لو 25 12 يعني تباع وهو توتالمون امورتي ما بقات فيه لا فين ان لا والو. دونك غنعملو غير لا سورتي ديالو غنانولي ماتيريال انفورماتيك غيجي هو في كريدي 75000 بلا فالور دوريجين ديالو. و الكونتر بارتي هي لامورتيسمون. دونك لامورتيسمون راه كنتجمع كامل توتالمون امورتي يكون عندنا 75000 امورتيسمون دو موبيلي ماتيريال دو بيرو اميناجمون ديفير مع ماتيريال انفورماتيك. هادو هما لي دو زيكريتور اللي كاينين. السؤال اخر غادي يقولوا لنا نعمرو دونك ترافاي افير الاخراني في لي زامورتيسمون هي كومبليتي ليكستري دو تابلو دي زامورتيسمون انكس 3. دونك غنمشيو لانكس 3. هو l'annexe 3. L'annexe 3 هو tableau des amortissements. عندنا الكيمول ديبي ديكزارسيس غادي نجيبوه من لا بالانس افون انفونتير. يعني ديبي ديكزارسيس هي 2017 يعني هو الكيمول حتى الاخر 2017 هو اللي بدينا به الاول 2018. دونك غادي نجيبوه من لا بالانس هو 66 250. غنجيبوه من لا بالانس افون انفونتير. الدوتاسيون هي اللي حسبناها 8750. amortissement sur les émulations sorties. les émulations sorties هي اللي هو اللي اصلا واحد اللي كاين هو اللي خرج هو اللي عملنا له لا سورتي وعملنا له بلا فالور دوريجين صافي لان توتالمون امورتي. دونك 75000 ولا لاحظتوا اصلا الكيمول تاع اللي فات زائد الدوتاسيون غادي يعطيكم 75000. الكيمول فان ديكزارسيس ما عندناش لان صافي هذاك هو الماتيريال اللي كان عندنا وهو اللي تباع وعملنا له لا سورتي ما بقاش كاين اللي توتالمون امورتي. دونك ما عندناش الكيمول في الفان ديكزارسيس ما بقناش. Voilà, وصلنا للنهاية ديال la première partie concernant les amortissements. J'espère que la vidéo était claire ou que زعما الشرح كان مبسط. إلا عندكم شي تساؤل خليوه في الكومنتير وإن شاء الله غادي نجاوب على كاع لي كومنتير. Et à la prochaine. مع السلامة.